تخيل تبقى قاعد في شقتك لوحدك وتسمع صوت جوه دماغك بيقولك ما تسيبش النور، لو طفيته هتشوفني. في الأول تحسبها هلاوس، بس لما الكهرباء تقطع وتبص في المراية تلاقي انعكاسك بيبتسم لوحده. لو انت من محب القصص المرعبة اللي بتحصل بالليل وعاوز تعرف القصة دي للنهاية، ما تنساش تعمل لايك وجرس سبسكرايب للقناة علشان يوصلك كل جديد. وخلينا نبدأ. أنا عايش لوحدي بقالي سنين، شقة قديمة في عمارة كلها ناس كبار في السن، مفيش أصوات ولا دوشة. كنت فاكر إن الوحدة دي أمان، لحد ما حصل اللي عمره ما خطر في بالي. في الأول كان مجرد همس، صوت ضعيف جوه دماغي، مش قادر أحدد هو خيال ولا حقيقة. كل يوم يزداد لحد ما بقى جملة واحدة بتتكرر بنفس النغمة: ما تسيبش النور، لو طفيته هتشوفني. كنت بضحك على نفسي وأقول يمكن ضغط الشغل، يمكن قلة نوم، بس جوايا كنت عارف إن في حاجة غلط، حاجة عايشة معايا. بقيت أنام والنور مولع، حتى وأنا تعبان مش قادر أطفيه. صحابي يضحكوا عليا لما أقول لهم يا جدعان أنا بخاف أطفي النور، يقولولي أنت اتجننت ولا إيه؟ وأنا أضحك معاهم، لكن من جوه قلبي بيتقبض. لحد الليلة دي